يلا يلا بينا. اعوذ بالله. عارف بس تعرف واحد اسمه سامي رايح عشان يطلع مش كان هو مش بيقول اهم حاجه بتاع الفيديو ده اللي زمان كمل علشان لا عشان بس اجيب لهم بص في الريفيو عشان يا عم عشان اجيب لكم اهم حاجه الكيتش والكشاف. بقول لك ايه يا عمر خليه هو يصور. يا عم عادي. لا انت بتفهم شكلك بتصور. يا جدعان صلي على النبي يا جدعان. حد يخاطر يا جدعان. قول يا صاحبي عايز لا بص يقعد هنا. لا بص لما تيجي الصوره برضه ايوه بص خليك كده. يلا يلا مش قرب بقى كده على دي. حاجه قرب على دي خد راحتك فيها. قرب. طب هقول لك على حاجه صلي على النبي. انت كده طالع صلي على النبي. هقول لك على حاجه هات كده هات كده يا زميلي. يا عم عادي. ماما يلا بينا يا صاحبي. ايه استنى مش هيبقى دلوقتي. صاحبي اطلع بقى سنه كده صغيره خالص. صاحبي امسك دي واعملها كده قدام. يلا بينا. استنى حاسب يا اسطى القطه. يلا ايه لوحدها. تمام يلا يا صاحبي ارجع بقى انت او دخل ابو حميد بقى دخل ابو حميد. لا ده شوت المكان بس حاجه بس. ايه بس كده تمام. دخل بقى ابو حميد. تعالى يا ابني ما شوت. خلاص ما انت طلعت في طبقين هو أنا يدخل باين. بقى في طبقين. ايوه ما بس انت حاجه بس. لا يا راجل انت. طب هات حاجه بس لوحدها. ماشي. خلي بالك عشان يا جدعان بصوا. طب بقول لك ايه الكشاف ده عايز يوطى بقى شويه. اتك على الشاشه بس هو ايوه. لا اما غير الكلر بقى بتاعه. وطي لا ما تغيرش اللون وطي. اوه عادل دي كسبت الدروس. ايه كل دي شرب؟ ايوه يا عم. استنى انت عايشه انت بتعمل ايه يا اسطى؟ استنى طب اعمل ايه؟ دي لو وقعت هنا هتقعد في البحر على طول. يا جدعان الحقوا بقى يا جدعان. اجي تعالى بقى نجي وانا بفتح دي وبعد كده مش بقى لازم انت تفتحها. خلاص ايوه أيوة يا هتفتحها جدعان، وانت سيبها بتاكلها بقى. فاهم قصدي؟ اركنها بقى دلوقتي. تعال نصور بقى يا جدعان. اقفلها يا صاحبي. خش بقى ايه؟ كده وضعك كده. اقفلها بقى يا صاحبي. صاحبي ممكن تصور معاك؟ دلوقتي مثلا سي احنا قاعدين واقفين جنب بعض. هو هيجيب واحد ماسك العلبه. لا كلنا مع بعض. كلنا مع بعض. ناكله؟ واللي يجي اللي يمسك الحاجه بقى يعرفها. ايه بادئ ابدا بقى. بادئ والله يا جدعان. انتوا بقى ظبطوا الشتات. خش بص حاولوا ان انتوا ما تسيبوش مساحه جنب بعض وانتوا بتاكلوا. كلنا جنب بعض. خش يعني بقول لك اللي ده ما تعليش اكتر من كده. ايوه ده حلو يا اسطى. حاطط الجمبري بالقشر بتاعه. يلا هات بقى لوحدها. اوه ده جامده قوي لوحدها. يلا وانت اعمل تعالى بقى خش عليا. هات سيبوا الورق بقى يا جدعان. ها؟ ايه ماشي. لا شيلوا الورق اللي في ايديكم. يلا ابو حميد. يلا ابو بقول لك ايه حميد. معلش بص. لا طلع جمبريه كده ابو حميد. ايوه ابو حميد عشان تبقى انت في اسكندريه خالص جميله خالص عندي لقطه جامده نلبسوا جلافزات. نلبسوا جلافزات معايا جلافزات. لا يا عم قلبزات يقول لهم الاكله دي مش هتنفع. وانت يلا اعمل واحده لقطه بقى. وانت يلا بينا انت ما يا جدعان. انت ابو حميد ما اتكلمتش خالص. ابو حميد هتكلم اقول ايه ده يبقى يلا على الكلام. ما تخلصوش الاكل يا جدعان. في رجاله ورا لسه.
لسه مالوش بسم الله. جميله خالص يا ابني، جميله كلها كلها يلا يلا اللي بعديه يلا. جميله دوق يا صاحبي يلا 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 اهو وريني يا عم ما تيجي هنا انت كمان. اكلني انا معاك. اكله يلا يلا وريني البتاع. جامد قوي الطبق ده. اهو ودي على اخر بس الاضاءه حلوه قوي على فكره. عيب عليك. يلا بقى الشوربه بقى. يلا بينا يا ابني انا ما عملتش الريفيو بتاع ده. ايوه يا ماشي تعالى. طب والله قلت لك انت اكلت على طول. مع بعض في معلقه طب ولا ايه الدنيا؟ لا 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 من غير يلا معلقه. يلا طب استنى يابا استنى. يابا ماشي، ماشي، استنى هجيب نعملوا اللقطه نبقوا مع بعض. انت مستعجل على حاجه. يلا يلا افتحوا افتحوا مره واحده. يلا استنى يا جدعان سموا الله الحاجه هتقع. يلا يا جدعان قربوا على بعض قربوا على بعض بس ايه يا زميلي؟ قربوا على بعض. ايوه ماشي شغل بقى انت. انا مشغل اساسا يا جدعان ما بوقفش. خلي بالكم يا جدعان لو واحد اللي يروح. ماشي شغل يا صاحبي. مشغل والله. يلا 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 انت بتعمل ايه؟ يا جدعان وربنا شغال ما تكونش دعوه هتلاقوا الصوت. اعوذ بالله. ماشيين ولا ايه يا جماعه؟ يعني لو العيد الاول منه مش شايف متهنين. يلا ده ولا ايه؟ كل على طول. يا ابني القصر طعمه جامد. استنى اجيب الجمبريه كل واحد يجي. يلا جيب يلا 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 ابو حميد طعمه انت اللي جامد. دافع يا ابو حميد. كل امسك عمر. يلا ابو حميد يلا ابو حميد. يلا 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 اهو ده اللي ماسك الطبق يا جدعان. رد وخلاص. خد يا صاحبي. اديله ودي لك تعالى معايا. يلا جمبري بقى يلا جمبري فين؟ اوه ايه بقى؟ مش جمبري ما بتشدش لا. البيض دي طلع خطيرة. طعمها جامد فعلا. بس عليهم بقى في الفيديو وانت بتتكلم. دي جامده قلتها دي. عايز اقول حاجه انا خلاص يا او جمبري على اكله كويس. استنوا يا جدعان. شايفين الجمبري؟ يلا يا ابني صغير يا ابني اهو. يلا يلا انت اهو يلا اهو عشان بس ما نزعلوش حد. جامده قوي. يلا لا بقى هات بقى كده ابو حميد انت كفايه عليك كده. ده رز بقى سي فود بتاع ايه ده؟ خد معلقه بقى يا صاحبي. ده كاليماري بقى وايه؟ لا لا هتلاقي. جامد. راجل معانا. استنى يا ابني. الاثنين. في ميني جمبري ميني جمبريريه. عمر اكيد مستنيك. خش ودي بيسلم هينزلوا اسكت. بس اتفرج عليها كده. بس عليه لا لا ثانية وانا عمال هو ده ايه؟ يا عم كل يا عم. يلا خش خش. استنى اكل. خد رأيي. خد رأيي. ايوه اطلع بقى نط الناحيه التانيه. يلا صح. خد شي. خد سندوتش كاليماري. يلا جامد. يلا يلا. لسه قدامكم شطار كله. لا انا جاي كده خلص الكليه ايه فاتت. اجي نازل. ده تاني. يا جدعان انا موعد انت مواد بالصبيت. يس. الكلام ده بيتباع بكام حضرتك؟ يعني الازاز. ليه بقى؟ عيشوا عيشوا يا جدعان ها. الو. يلا ابو حميد يلا ابو حميد. انت اللي رنيت. يلا في حاجه ولا ايه؟ يلا يلا تعالى هنا تعالى هنا. خالص. طب الورق ايه الدنيا؟
لا يا عم ايوه يعني دي مش ازازه صح؟ مش ازازه ولا جبل. ولا ما عندي برضه؟ لا ممكن اعلي بقى ازازه عادي بس بهيج جامد خالص خالص خالص.